اول السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. ايوا الاخوان، جيت البارح جمعت ال paquetage تاعي، هزيت باليستي، جيت بغيت نمشي للجزائر. تا قال لك زكا راه تبون دار الفيزا. ايوا تما فين كتدقق. ايوا شتي دابا اش هادشي دابا؟ واش ما كاينش فين ندورو؟ واش دابا كنا معولين نمشيو للجزائر ونتسركلو ونشوفو الجزر ديالها والجبال وناكلو البنان، البنان نشبعو البنان. واني dommage dommage. زائد الرايس تبون كما كتعرفوا جا حتى الاخر ويقول لك ادير التاشيره، ديروا الفيزا على المروك، المروك ما يدخلوش عندنا الا ما كانت الفيزا. ايوا هنا للاسف تحبسنا دابا، ما عرفناش نديرو، ما عندنا فين نمشيو، هذا هو المشكل. المهم من هادشي كامل غادي نخليكم تشوفوا اراء المشاهير المغاربة الممثلين وتشوفوا الطليعة ديال المبدع داروها على هاد الجزائريين. قال لك اسيدي علاش تحبسوا علينا هاد الفيزا هادي وداروا لنا هاد الفيزا هادي. تابعوا معايا وشوفوا من الاخر، ما تزابيوش. Let's go. واه، تا واش الجزائر دارت عندنا الفيزا؟ ناي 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 ناي، وعندي العدس تماك، خصني نمشي نشوفو، خصني نمشي ندير ليه الدواق، العدس زاهي العدس تما. تضحكوش ليه؟ ناي، خصني نعيط شي تونسي، تونسي يدوز يطل لي على العدس ديالي اللي كاين في الجزائر. داو عندنا الفيزا، مصيبة كحلان. هذا story ماشي بحال كاع ستوريات، هذا story شوية انا فيه طالع لي الدم، شوية مقلقه، ما غاديش نجي لكم بال good vibes اللي موالفه كنجي لكم به. خبر خايب اللي بغيت نشاركه معكم، وسمحوا لي بزاف بزاف لاني موالفه كنشارك معكم غير حاجة زوينة. خبر اللي نزل عليا حتى انا كالصاعقه، خبر اللي ما كنتش كنظنوا انه شي نهار غادي يكون، ولكن قدر الله ما شاء فعل. تصدمت وتصدمت بزاف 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 من هذا الخبر هذا اللي بغيت نشارك معكم، ولكن كي خصني نقول ما عندي ما ندير. الحكومة الجزائرية فرضات الفيزا على المغاربة اللي بغاو يمشيو للجزائر. دابا حنا فين غنمشيو؟ ها فين غنتساراو؟ فين غنمشيو نديرو ال shopping ديالنا؟ فين؟ ها ما يمكنش، خاص هادشي تكون في اعاده نظر، راه لا يمكن. فين غنوليو حنا نمشيو نفوجو؟ فين نوليو غنشوفو الناس؟ فين غنوليو نتسوقو في les malls الكبار؟ فين غنوليو نمشيو les plages privées؟ فين غنوليو ناكلو البنان؟ فين ما غنشوفو بونو؟ فين الزليج المغربي؟ فين غنوليو نشوفو قوالب السكر؟ فين التكاشت؟ فين القفاطن؟ فين غنشوفو حنا هادشي؟ فين؟ Vraiment هادشي كيضر في القلب، والله كيضر. ما نبقاوش ناكلو دابا حنا البنان، ناكلو غير الخص. أخوات السلام عليكم. واحد الخبر عاجل ولكن ما بغيتش ندوزو غير كتابة. الجزائر كتفرض الفيزا على المغاربة. إذا كان شي مغربي باغي يمشي للجزائر خصو الفيزا. قالت لك اسيدي حنا ما بغيناش نحشمو، وقالت لك اسيدي حنا اللي كنديرو هذا الشيء، وإذا كان أي بنادم عنده جواز سفر مغربي باش يدخل إلى الجزائر والتراب الجزائري خاصو التأشيرة. ها شنو نطلبوا الفيزا؟ اخوان، اكيد انكم حسنتم بحالي، صدمتوا كيفاش الحكومة الجزائرية فرضات الفيزا علينا. دابا السؤال اللي عندي هو فين حنا غنقدروا نبقاو نفوجوا؟ فين غنستجموا؟ فين غنديروا ال shopping؟ زعما الصراحة هادشي كيقطع في القلب. الحمد لله صافي. الله يرحم الوالدين. راه نتوما شفتوا دابا القرار من بعد ما الحكومة الجزائرية فرضت علينا الفيزا. انا ما خليت حتى سمسار من اللي كيحاولوا يشدوا les rendez-vous ديال الفيزا وداكشي، ما مشيت عنده. راه قلت لهم نعطيكم فلوس، 1000 درهم، 2000، 3000، 16000 درهم اللي بغيتو، شدوا لي rendez-vous. والو، كاين الضغط. فهذا نداء للمغاربة، الله يرحم والدين، الا كان شي واحد باغي يمشي على السياحة يبيع لي ال rendez-vous ديالو، نمشي انا باش ناخذ الفيزا ديالي، حيت انا غادا على وديت الخدمة، التجارة، المشاريع ديالي وقفات. راه كنت باغا نمشي لولاية خنشله، كنت باغا نمشي لتيزي وزو، دابا انا منين غنجيب المواد الخام؟ المشاريع كلها غتوقف. الاقتصاد غيدمر. الخوت حنوا منا، اللي غادي سياحة يبيع ليا ال rendez-vous ديالو، راه ما كاينش les rendez-vous. الفيزا راه كاين الضغط بزاف من عند المغاربه. رجا في الله تسلط علينا هذا القدر، رجا في الله. الاخوان، بعد ما هضرت معكم البارح في story وقلت لكم هذاك الخبر ديال الحكومة الجزائر فرضات علينا الفيزا، وقلت لكم راه عييت ما نقلب على ال rendez-vous، والو، حتى السماسره ديال الفيزا اللي بغيت ندور معاهم ما لقاوش ليا rendez-vous. كاينه la pression، المغاربة طالبين الفيزا بزاف. صافي اخوتي، اللي عطا الله عطاه. انا جيت للمطار اخوتي، غنحرق، ما عنديش حل، صافي غنمشي في حالاتي، غنمشي سالته في شي طياره، نمشي نتبربص ونتخشى على الله ما يشوفونيش غير ال receveur ات. واخا انا خايفة نحصل، يطلع شي contrôle ويلقاني ما عنديش الورقة سالته في الطيارة ويصدق مهبطني، ولكن غنغامروا الخوت باش نحققوا الحلم، غنغامروا، ما عندناش البديلة الخوت. المهم دعوا معانا بلاتي واحد ال plan، ولادنا حصلوا عندهم في البحر حتى 2000 مساكن بال jet ski عزل صفاو عليهم، وانا لا حصلوني في السما يديروا لي؟ ردوني كفته الطيارة بقر. لا لا خوتي، لا لا لا، هما بلادي، لا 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 خوتي، لا، ما نقدرش نحرق، لا لا، ما نقدرش نحرق ونخلي الحنان، اسمحوا لي، لا لا. قضية حامضه وانا عندي وليدات، ما حيد حيد الدراري حيد، الحلم ما غيتحققش. الحلم ما غيتحققش، صافي، اللي عطا الله، رجا في الله، الله يدير لينا شي تاويل ديال الخير. أنا في غاية الحزن، بلاطو كله حزين بهذا الخبر المؤلم المؤلم. كل شيء كاعي، كل شيء طالع عليه الدم، كل شيء كيبكي. كلينيكس تقاده، جبنا من عند ال pharmacien كليتي، كاين الصبر اللي جابو. نقول لك وانا كلينيكس ما لقيناش كلينيكس، كل شيء كيبكي. هذا السيد تا هو شوف حالته كي دايره، ها هو. واش يديروا علينا الفيزا؟ لا. فين غنمشيو؟ فين غنمشيو؟ يبقى لنا شنو؟ بقى لنا نشوفوا المالديف، البرازيل بلا فيزا، كاب فيردي بلا فيزا، وبلدان عاوتاني الجزر بلا فيزا. هادشي برا، ولكن عندنا اش نبقاو نشوفوا؟ غير مرزوقه والمحيط الاطلسي كامل، شوفوا les fruits de mer، الحوت ديال العيون ديال الداخله، وفاس، مراكش، كناس، اصيله، الشاون، اقشور. وانا نفسي كانت مشهيا نسافر ونشوف خنشله وناكل سكرين، نطيح في الدروج. الله ينعل اللي ما يحشم. حتى شحال بوكم ما يتشاف يا الكراغله. يلا برا، ما نشوف حتى شي كرغولي هنايا فوقكم الكلب. تخيلوا من هنا عامين يولي بنادم كتسمعوا حرق الجزائر. نوليو نديرو la pub، نقول لكم السلام، دخلوا هنا bureau d'immigration l'Algérie. ماشي ولد فاطمة هذاك؟ راه ولد فاطمة تبارك الله ولا لاباس عليه، حتى رجع لاباس عليه، ساكن تبارك الله في اوروبا في الجزائر. والى هنا كنتهي هذا الفيديو هذا. كما شفتوا الطليعة اللي طلعوا المشاهد ديالنا على هذا القرار اللي خرجوا الرئيس تبون بفرض الفيزا على المغاربه. وان شاء الله كما قاعده، partage، وشكرا على les likes و les commentaires ديالكم باش ان شاء الله نستمروا، وال partage كما قلت لكم باش ان شاء الله يكون جديد. وتحياتي لكم والسلام عليكم.